متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيض يا بسيط يا خفيض يا رفيع يا شكور يا علي يا قبير يا خفيف يا مقيم يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معين يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا يا ولي يا متعالي يا بار يا تواب يا منتقم يا يا رشيع يا صبور